يا مجدي. اي بابا. احكي لنا على حكاية صارت لك هني في الغربة في فرنسا اول ما جيت. فما فازة صارت في فرنسا ما ننساهاش. كنت نسكن اني وقتها ذلي في ال troisième étage واحد، وعندي كل باركون وندور في وحيده، فهمتني، وعندي اخر ورقة وما عنديش دخان جملة خلاص، عندي كان السلعة من الاخر. طاحت في البركون الاول بالكل، ذبت البركون الوسطاني وطاحت، فهمتني، عند امراة اخويا. وني الدنيا ليل و presque 9 وما نعرف حد في البلاصة ذيك، ونجيت ودبرتك الدار وما عنديش حتى 3 جماعة في البلاصة ذيك. ودي حربت حربت، بعد قلت لازم نهبط المراة ندقدق عليها ونقول لها بامور رجله، وقت الحال حال، فهمتني، presque ربيع فماش مترمم. قلت برسومه ما تبلش، نمشي ندقدق عليها نقول لها ودي مد لي joint. ما حكاية 9 كاكا 9:30 دقدقت عليها، خرجتني ساعة المراة وحيده، فهمتني، سمراء اخويا africaine. يا ودي برسمي اقسم بالله تعشق في تعشيقه. قالت لي bébé tu es venu. اني هيك الساعة وبهمت، حليت الباب نلقاها لابسه يعني لبسه مغرية على الاخر، كانت فرحه وجهها تقلب طول طول، والله كيما نحكي لك وجهها تقلب طول طول. حشمت واني وقت نلكلك بالفرنسي كمان نوكو إيه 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 إيه، ساعات تجيني ضربت تاع التوكويك. ايش نقول لها؟ بنت الناس راني طيحت الوحيدة نتاعي، راني اخر joint، ماني قعدت نوكوك. قالت لي monsieur allez vas-y parlez. عملت هكا قلت راني من الاخر طيحتك الوحيدة في الدار وراني ما عنديش واحد، وقلت طلع الساعات عندكش صغار ولا كي، قلت مستوني جيت تقولش نتاع واحد من صغارك، لقيت لها موضوع. المهم دخلني خلينا نهزك الوحيده. عملت كيما هكا، دخلت في لبست باشا وقالت لي vas-y rentre، فهمتني، برا مشي مدها، خاطر apparemment، فهمتني، هي ما ريتهاش. قالت لي كنت قاعدة في البركون ما ريتهاش. دخلت معاها قلت لها نسعف voisin نتاعك باش تحليش الباب. دخلنا دخلت معاها صاحبي، فهمتني، يعني ريتك قالت لي مساش تكيف معاك شويه. قلت لها برا اخويا نعملوا كميات. عملت كراكشه، جابت لي كعبه بيره، جبت كعبه بيره وقمنا، فهمتني، نتكيفوا. ياك هو عاد لين شيخت وقعد يقتل لكم هي لابسه لبس المزيانه وقعد. انتم في بالكم تو نكتها، يعطيكم عصب.